بسم الله الرحمن الرحيم. قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال. نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال. فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال. فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال. قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال. نيران قلبي في اشتعال من خوف ربي ذي الجلال. فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال. فارحم وسامح يا كريم واغفر ذنوبا كالجبال. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. يا رب قد أكرمتنا باللطف قد عاملتنا. يا رب قد أكرمتنا باللطف قد عاملتنا. رغم الخطايا والذنوب فارحم بجودك ضعفنا. رغم الخطايا والذنوب فارحم بجودك ضعفنا. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني بالرسول. وأرى كتابي باليمين وتقر عيني